دول مش عاملين مشاكل في مصر بس، دول عاملين مشاكل في ليبيا والمغرب وتونس، عاملين مشاكل كتير جدا فيها، ودي مشكلة في المغرب اسمعوها. إذن مشاكل المغرب مع المهاجرين الأفارقة تكاد لا تنتهي. في حادثة غريبة في مدينة مراكش المغربية، مهاجر إفريقي قام بسرقة سيارة الشرطة وقام بالهرب بها في حادثة غريبة أثارت جدلا واسعا داخل الأوساط المغربية، في حين طالب مجموعة من المغاربة بتهجير هؤلاء الأفارقة وترحيلهم إلى بلدانهم فورا بسبب شغبهم المتواصل الذي يقومون به يوميا في المدن المغربية. الناس دي عاملة شغف في كل مكان بتروح فيه، وفعلا والله يعني بتاع الشغف في بلده وهيكون بتاع الشغف في أي مكان. فعلا المشاكل ما بتطلعش غير منهم، في منهم فئات كتيرة جدا، والمجموعة الأكبر منهم بيطلع منهم مشاكل. حسنة بتخص والسائق بتعم، كنت دايما بسمع المثل ده، وهو ده المثل الوحيد اللي ينفع يتطبق عليهم، بما إنهم بجح قوي كده وبيتكلموا بكل بجاحة وكأنهم مفروضين علينا بالفعل. احنا مش مفروض علينا ان احنا نتسرق ويتبلطج علينا ونشيلك وانت بتسرق وبتنهب وبتبلطج وبتستحل كل حاجة.